قربنا على 100,000 وهذا الفيديو فيديو الأسئلة. بهذا الفيديو حتتعرفوا فيه علينا أكثر. الأسئلة اللي كنتوا طول الوقت عم تسألونا إياها حنجاوبكم فيها بهذا الفيديو. بس قبل كل شيء حابين نتشكركم على دعمكم الكبير اللي وصلنا لهذا الرقم. نحن وصلنا هلا تخطينا ال 75,000 وماشيين باتجاه ال 100,000 إن شاء الله. مو مصدقين امتى ناخذ الدرع الفضي. ويلي ما بيعرفنا، نحن قناة يلا مشوار، معكم علا وياسين. نحن بكل حلقة بناخذكم على مكان جديد ومشوار جديد وأكلة جديدة معنا لحتى نتعرف فيها على ثقافات بلدان مختلفة، ومنورجيكم الأكلات اللي كتير طيبة. وقبل ما نبلش يا جماعة بهذا الفيديو لا تنسوا تعطونا لايك وشير يلي ما عملنا شير وسبسكرايب. تابعونا كمان على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك. خلونا نبلش بالأسئلة. أول سؤال إجانا من أسترو تيوب بيقول: هل أنتم أزواج أم إخوان؟ أنتم من أين وكم أعماركم؟ بالنسبة لهذا السؤال اللي كتير عم يتكرر، نحن رفقات، ما بعرف أوقات في عالم عم تفكرنا إخوات، شكلنا بنشبه بعض أو شيء. طبعا أكيد أنا أحلى. وبالنسبة لأعمارنا أنا لساتني صغيرة 27 وياسين 28. بطلت تعرف عمري. وأنتم من أين؟ نحن من سوريا. السؤال الثاني من وائل الريمي: ما هو أكثر شيء تحبوه ومن هو صاحب فكرة دخولكم لليوتيوب؟ أنا بالنسبة إلي أكثر شيء بحبه إني سافر. أوكي. أنا بالنسبة إلي أكثر شيء بحبه إني نزل فيديو ويجيب مشاهدات كتير. أما بالنسبة لصاحب الفكرة تبع قناتنا على اليوتيوب هي فكرة ياسين كانت. اللي الفخر طبعا. هل تجربتكم لجميع المطاعم يكون على حسابكم أم يكفيهم أن تقدموا لهم إعلان؟ وهل يعتبر إعلان لأصحاب المطاعم؟ وشكرا لكم على المحتوى الجميل وأتمنى لكم السعادة والنجاح دوما في كل حياتكم. هذا السؤال من صالح مراد. هلا بالنسبة لفكرة فاتورة المطعم وهل نحن بندفع حق الأكل اللي بناكله ولا بيكون فري؟ هلا نحن غالب الأحيان بيكون فري. نحن بنطلب الفاتورة بشكل عادي، بس إن أحيانا بيحبوا يتعاونوا معنا ويكون الأكل تقديمه منه. وشكرا لكلامك يا صالح، كلك ذوق. هذا السؤال من محمد الحامدي: هل سوف تزورون اليمن؟ عشقي وغرامي، وهي واحدة من القصص اللي أنا كتير بتمنى أعملها. أكيد بنتمنى نزور اليمن. بالفعل اليمن واحدة من البلدان اللي عن جد نحن حابين نزورها بشكل خاص. بعد ما شفنا فيديو عن جزيرة سقطرى كتير أغرمنا بهي الجزيرة. نزور اليمن كله مو بس الجزيرة. هذا السؤال من فيصل السلامة: شو هي مهنتك اللي عم تشتغلها بجانب اليوتيوب أو يلي كنت تشتغل فيها بدبي؟ كنت جرافيك ديزاينر بجريدة مهمة هون بالإمارات، مصمم جرافيك. تركت الوظيفة قبل كم شهر تقريبا، وقبل ما أترك كمان اشتغلت ماركتينج مانجر بإحدى الشركات كمان هون بدبي. بس هلا حاليا متفرغ تماما لليوتيوب. أما بالنسبة إلي أنا لساتني موظفة، بشتغل بشركة تصميم، أنا انتيرير ديزاينر وما زلت قائمة على هذا الشغل بجانب اليوتيوب. شو أحلى أكل وأجمل دولة بالنسبة لك؟ أتمنى تجاوبني على سؤالي. بالنسبة لأحلى أكل، نحن سبق وجاوبنا عن هذا السؤال بفيديو حاطينه نحن تحت بالدسكربشن، روحوا احضروا. الطبق الأسطوري قيمناهم يعني كمان. هو عملنا نحن تقييم بوقتها واخترنا طبق واحد من كل الأطباق اللي جربناها خلال سنة كاملة. أجمل دولة بالنسبة لك بشكل عام؟ صعب السؤال. لا أنا كتير بحب الإمارات، بس إذا بدك تحكي بشكل عام مثلا دول السياحة وهيك، سويسرا حلوة كتير. ان شاء الله بالرحله ما فيني احكم. السؤال اللي بعده من ام بي: انا معجب جدا بالمحتوى اللي عم تقدموه والاسلوب الجميل. شكرا يا ام بي. سؤالي هو: اي كاميرا تستعملون في التصوير؟ جوابا لسؤالك يا ام بي، نحن عملنا مثل تقرير صغير، شوفوه راجعي لكم. مبدئيا كل فيديوهات القناة تقريبا كانت مصورة بهذا الموبايل اللي هو سامسونج نوت 20 الترا، ومؤخرا ضفنا كاميرا جديدة اللي عم بتصور حاليا اللي هي الدي جي اي بوكيت 2، واللي قادر اتحكم فيها حاليا عن طريق الموبايل مثل ما شايفين. بتحكم بالزوم، بتحكم بالاتجاه. كاميرا كتير حلوة، سعرها معقول وحجمها كتير صغير. واكيد شايفين هاي الشنطاية الحلوة اللي حلت لي ازمة بموضوع المعدات. هاي الشنطة اسمها رحال من موقع نرد، رح احط الرابط بالدسكربشن للمهتم بالشراء. خلينا نشوف شو في جواتها. أول ما نفتحها حيكون في مساحة لتخزين اللابتوب، تخزين الآيباد، ولا أسلاك الشاحن والشواحن. أنا هون يمكن حاطط سماعات صغار. وبننتقل للمهم، هذا المكان اللي حلل لي أزمة بموضوع تنظيم الأغراض. قبل ما فك القسم خليني أورجيكم هون شو في. هون في عصاية السيلفي، ترايبود حامل للكاميرا، هون في فلاش ميموري، هون في بطاقات الذاكرة تبع الكاميرا، بالإضافة لحوامل للموبايل ومثبتات للكاميرا ومعدات تانية صغيرة كمان. خلف هذا القسم مباشرة حنلاقي مكان تنظيم الأسلاك، أسلاك الميكروفون، أسلاك الموبايل، الشواحن. هلأ بننتقل للجزء المهم، باور بانك أكبر، وهذا باور بانك على شكل كفر. وهون في عنا الشنتايل المخصصة للكاميرا اللي عم بتصور حاليا. وهون قسم
الموبايل اللي هو عندنا الأوزمو موبايل 3 مع كل المعدات تبعها. هون كمان في عندي بلوتوث سبيكر إذا كنت طالع رحلة وحابب اسمع موسيقى، علبة العدسات الخاصة بالكاميرا، وهون في عندي الفلاش الصغير الحلو هذا اللي كتير بحبه. الفلاش هذا RGB على فكرة، فيه كل الألوان، فلاش حلو كتير وبقد الموبايل تقريبا وضوءه كتير قوي. وهون في عندي الميكروفون اللي بركبه على الموبايل، هاردات القناة اللي عليها كل الفيديوهات تقريبا، ولسه تحت في هارد وهارد، مجموعا تقريبا 20 تيرا بايت. كل فيديوهات القناة موجودة على هاي الهاردات. بطاقة البنك، وهون في الجيب السرية اللي بتحطوا فيها الأوراق المهمة ممكن، أو الباسبور أو المحفظة تبعكم. تحت كمان في جيبة سرية تانية. إذا معكم باور بنك حاطينها على جنب فيكم تمرروا السلك تبعها لبرا وتشحنوا موبايلكم. أكثر من 30 قطعة موجودين بشنطة وحدة. إذا انقطع النت، ما هو عملكم الإضافي أو البديل؟ سؤال من هارد كارد. أنا بالأساس عم بشتغل بشركة انتيرير ديزاين، فإذا انقطع النت بضل عم بشتغل بالشركة موظفة. إذا انقطع النت حتكون مصيبة حتى بشغلي البديل، لأنه كتير معتمد على الإنترنت، الجرافيك ديزاين والماركتينج. اليوم عصر السوشيال ميديا، فحأرجع للشيء اللي بحبه يمكن قبل، اللي هو إني أرجع أفتح مطعم، وإن شاء الله ما بينقطع النت. باسل جيمر، كم كسبتوا فلوس من القناة؟ هلا ما فيني اعطيك رقم دقيق، بس الحمد لله يعني القناة قادرة تصرف على حالها مبدئيا. ان شاء الله مع الوقت بيصير الوضع احسن. ربيع، راح تزورون العراق؟ أنا كتير متحمسة، ويا ريت يا ريت يا ريت لو هلا بروح على العراق. يعني هذا واحد من احلامنا يا ربيع. تحبون اكل العراق؟ تقريبا المطبخ العراقي هو اكثر مطبخ عملنا له فيديوهات بالقناة، يمكن صاروا 5 فيديوهات، فهذا الشيء بدل قديش نحن بنحب الاكل العراقي. المسقوف والدولمة والتشريب. بدي اقرا انا هالمره السؤال من العباس، عم بيقول: ما اجمل شعب تعرفتم عليه من خلال اعمالكم من جهه الثقافه والاخلاق والطعام؟ كل الشعوب حلوه وجميله، يعني مثلا اهل اليمن، اهل الكرم، مصر والمغرب. كثير نحن تعرفنا خلال تصويرنا لهي الحلقات لشعوب مختلفه. كل الناس خير وبركه طبعا، ما في شعب احسن من شعب، كل شعب فيه المنيح فيه السيء. AM تيوب، ما هي الصعوبات اللي واجهتوها في البدايه، ومين اللي بيمنتج الفيديوهات؟ بالنسبة للمونتاج، ملك المونتاج ياسين. والتصوير لا، أنا في فيديو صورته، ويا ريت تروحوا تشوف سفرتي لليونان، شوفون، حطوا لي كومنت على تصويري. هي بالنسبة للمونتاج والتصوير، والله يعطيك العافية ياسين. الله يعافي قلبك يا رب. بالنسبة للصعوبات اللي واجهناها بالبداية، كنا شوي منخجل. هو التعامل مع الكاميرا كان أول شيء، هو أصعب شيء يمكن بيواجه أي يوتيوبر، إنك تآلف الكاميرا، تحكي مع هاي الآلة البلاستيكية، بدك تقعد تحكي معها بشكل طبيعي كأنك عم تحكي مع بشر طبيعي. فهو هذا الشيء أصعب شيء ممكن يواجه أي حدا مبلش يوتيوب. محمد أحمد طه مسائي بيقول: شنو أكتر شيء حسيتوه مشترك بين الأطباق العربية اللي جربتوها؟ الرز واللحمة. الرز واللحمة فعلا، يعني تقريبا أغلب المطابخ العربية مشتركة بالرز واللحمة. كيف تعرفتوا على بعض؟ أنا وعلا تعرفنا على بعض بالشام، وعلا بالأساس مقيمة هون بالإمارات من 10 سنين تقريبا. أنا إجيت على الإمارات ورجعنا التقينا هون وفتحنا القناة ومستمرين. تعرفوا تطبخوا طبخ طيب مثل ما بتوصفوا الطعم؟ جاوبي، هذا السؤال إلك خص نص. أنا بالنسبة لي عليها طبخ الله لا يورجيكم. أنا ما بعرف أطبخ، أو أنا ما بقعد بالمطبخ وبطبخ يعني. على عكسي تماما، أنا حدا كتير بيحب يطبخ، بس أنا حدا بيطبخ يعني بالشهر 2-3 بس لما بطبخ يعني. محمود كاسو، شو هدفكم اللي حابين توصلوا؟ هدفنا نحن بهي القناة إنه نحن نلف كل دول العالم ونتعرف على الشعوب وثقافات مختلفة، وأنتم شاركينا بهي الرحلة. أما هلأ إجاني سؤال من جهاد خلف: حبذا أختنا الكريمة يكون لباسك ملائم. وفي سؤال بيشبهه كمان من عمر حبيب: يا أختي احتشمي. معلش ياسين، هلأ أنا حابة أخذ منك المايك. الصراحة أنا دائما كنت أتجنب خليها تجاوب على هذا الشيء، لأنه كتير بيجينا تعليقات عن هذا الموضوع. هلأ بالنسبة إلي، أول شغلة فكرنا فيها أول ما بلشنا القناة، لحتى ما أتعرض لهذا الشيء، ولحتى أكون طالعة على الكاميرا وأنا محترمة العالم اللي عم تحضرني، ومحترمة هي الشاشة عند أي بيوت عالم عم بتفوت. فلهيك نحن التزمنا بلباس موحد أنا وياسين، اللي هي تيشيرت بسيطة عادية، وياسين نفس الشيء. فإنه تيشيرت نص كم عادية مطبوع عليها اللوجو تبعنا، هي كانت أنسب حل إلي. فأنا شخصيا ما بشوف حالي هيك. يمكن في عالم مثلا ما بتتقبل، أو في اختلاف عادات أو اختلاف بيئة، ممكن إنه مالي أنا حدا غير محتشمة ولا لي حدا بالنهاية محجبة. أنا بالنسبة إلي خير الأمور أوسطها، أنا معتدلة يعني.
فانا هيك بشوف حالي كتير بيجينا هذا التعليق على موضوع اللباس. حبيت هيك بس اطرحه بهذا الفيديو لوضح لكم وجهة نظري. نحن بالنهاية قناتنا محتوى معين، وانا عن جد لبسي شايفته محتشم ومحترم بالنسبة للقناة اللي عم نقدمها. طيب بظن اعطينا لهذا الموضوع كتير اكبر من حجمه. نحن بصراحة عن جد كنا قررين ابدا ما نرد على هذا السؤال ولا حتى بالتعليقات، بس للاسف كتروا يعني، لذلك يعني وجب الرد. ليش انتم باليوتيوب، للشهرة ام للمال؟ الاثنين سوا. هل بالمستقبل حتغيروا محتواكم؟ وانا كتير بحبكم ومتابعتكم من الاردن، نحن كمان كتير بنحبك يا رنيم. ما بظن حنغيره، بس الاكيد حيتطور، انتاج يكون احلى، بجوز يكون عنا موظفين مستقبلا، مصورين، الناس تعمل مونتاج، الموضوع يكبر، فهذا هدفنا يعني. بس اما نغير المحتوى لا. ابو يوليا، قديش وزنكم؟ انت اختصاص احراج صاير ها؟ هلا انا ما عندي مشكله احكي عن وزني، بعرف البنات اللي عندهم مشكله. انا بلشت القناه كان وزني 100، هلا 120 للاسف. طبعا عم حاول سيطر على الموضوع. بكفي انه انت جاوبت. ما بدك تقولي وزنك؟ انه ما بعرف هلا قد ايه صار وزني. تقريبا انه كتير بصراحه. 65 هيك شيء. اوكي يعني 65 67. ممكن نعرف شو رح تعملوا بس توصلوا 100,000 مشترك؟ يعني شو رح تعملوا انجازات، وين بدكم تسافروا، وشو هدفكم؟ هلا شو بدنا نعمل اليوم اللي حنوصل ل 100,000 مشترك؟ الموضوع لسه قيد النقاش بيناتنا، ما في فكرة واضحة لحد الآن، بس الأكيد إنه حنعمل شيء إن شاء الله بيعجبكم. ما رح نحكي عنه هلا مشان ما نحرق الفكرة. وأنتوا كمان استعجلوا شوي هيك بالتفاعل لحتى نوصل بسرعة لل 100,000 وتشوفوا شو عم نخطط. وين بدكم تسافروا؟ وين ما صح لنا نسافر حنسافر. شو أكتر أكلة فلسطينية حبيتوها؟ أنا من الأردن. مسخن. المسخن طبعا، والمقلوبة، التنتين، المسخن والمقلوبة. وهيك بنكون جاوبناكم على أغلب الأسئلة اللي سألتوها، وبنعتذر إذا في حدا سأل سؤال ونحن ما جاوبنا عليه بس لضيق الوقت، وفي أسئلة كانت مكررة اخترنا أفضل 25 سؤال تقريبا. وإذا عندكم أسئلة حابين تسألونا إياها فاسألونا إياها بالكومنت. حنعمل بعد فترة أكيد فيديو أسئلة تاني، حناخد الأسئلة من هذا الفيديو. بتمنى هذا الفيديو يكون خفيف عليكم، مثل ما قلت لكم بأول الفيديو. لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك، وبنشوفكم بالحلقة الجاية. سلام.